بعد الخطوب الشائكة والظلم والأوزار، تلك الليالي الحالكة تزداد بالأنوار. آمن بالدعوة الجديدة بعض أهل مكة. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. ما زلنا نتكلم يا أحبابي عن الهجرة والدروس والعبر. هذا النبي العظيم حين دعا للإسلام صلى الله عليه وسلم التف حوله بعض الناس، آمن به عدد من الأرقاء، يعني كانوا عبيدا مستضعفين، ولم تلق قريش بالا لهذا الدين الذي دعا إليه نبينا وجدد الدعوة إليه صلى الله عليه وسلم، لكنهم استشعروا بخطر هذا النبي، هذا الإنسان العظيم ومن آمن به، فوجدوا أنفسهم أمام قائد جديد ودعوة مختلفة عن دينهم، وحاولوا والعياذ بالله أن يجتمعوا ويكيدوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم، حين بعث الرسول آمن به من أراد الله به خيرا، وحاربه أعداء الله الذين منهم من مات وقضى على هذا، حتى منهم من كان من أقرب الناس إليه كعمه أبي لهب. نعم يا أحباب، من أراد الله به خيرا يشرح صدره للإسلام. النبي عليه الصلاة والسلام هاجر إلى المدينة تنفيذا لأوامر الله حتى ينتشر الإسلام، وهذه الحكم يعلمها الله تبارك وتعالى. سيد